عم بتفكروا تجوا على ألمانيا أو على كندا وما بتعرفوا قديش المفروض يكون معكم مبلغ مالي لحتى تبلشوا فيه، حضروا هاي الحلقة. إذا كنتوا جديد على القناة ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الإشعارات لحتى يوصلكم كل شيء جديد. بالنسبة للأجارات بكندا الأرقام تتفاوت. أنا حأحكي هلأ على مقاطعة كيبك لأنه أنا فيها وبقدر أعرف تفاصيل كتير دقيقة عنها. الأرقام اللي هلأ حأعطيكم إياها هي أرقام لشقق لغرفتين نوم. الشقق اللي عم بحكي عنها حتكون بمنطقتين، منطقة اسمها سان لورون اللي هي أكثر شيء بيجوا عليها المهاجرين، ومنطقة ثانية اسمها لافالي هي أبعد شوي ولكن بيكونوا أسعارها أفضل لشقق أجدد. بالنسبة لسان لورون ممكن الواحد يبلش يلاقي شقق من $900 كندي بالشهر، ولكن بتكون حالتها شوي تعبانه وبتكون بمناطق كتير شعبيه، وبترتفع لتوصل لل 1005 اذا كنتوا وصلتوا مناطق ابعد شوي، بيوت ارتب شوي، احلى شوي واجدد. هذه الارقام ممكن ترتفع، يعني ممكن تلاقوا شقه 2000 و2500 بالشهر، وممكن انكم تلاقوا شقه طبعا ارخص شوي بس بتكون حالتها كتير تعبانه. الرينج اللي بدنا نحكي عنه مثل ما قلنا هو بين 900 وال 1500 اكثر او اقل. في نقطة بدي أذكرها بعد، إنه عادة الأشخاص اللي بدهم يجوا يستأجروا بيوت هون بكندا بيقولوا لهم أنتم ما فيكم تدفعوا بس أول شهر وبعدين كل شهر بشهره، بدكم تدفعوا أول 6 شهور وبعدين كل شهر بشهره، لأنه أنتم ما عندكم تاريخ بالبلد. يعني هون كتير بيهمهم إنهم يعرفوا الشخص اللي حيأجروه إذا كان هو شخص نصب أو لا، بيشوفوا الكريدت هيستوري تاعته، وإذا ما عنده يعني قادم جديد بياخذوا منه 6 شهور سلف، وسمعت ببعض الحالات أخذوا منهم سنة أجار سلف. هلا أجارات البيت بألمانيا، أغلبية العالم يلي بتنتقل على ألمانيا بتجي على مناطق كتير كبيرة لأنه فيها كتير عرب. المناطق الكبيرة اللي عادة بتجي عليها المهاجرين كلياتهم بتكون مناطق غالية شوي، يعني مثل بريمن، برلين، ميونخ، فرانكفورت. خلينا ناخذ مثلا بريمن. شو اسعار اجار الشقق؟ الشقه اللي باوضه وحده يعني استوديو بيكون اجارها تقريبا 600 يورو بالشهر الواحد ببريمن. كبرها بيكون تقريبا 20 متر مربع او اقل شوي، والشقه اللي فيها اوضتين بيكون اجارها تقريبا 700 يورو، هي بتكون 50 متر مربع بالزايد بالناقص. وهيدي الأجار عادة بيكون شامل كل شيء إلا الكهرباء والإنترنت، يعني مي سخنة، مي باردة، خدمات البناية أو خدمات المبنى اللي أنت عايش فيه. 3/4 مؤجرين البيوت بيتطلبوا مبلغ مالي أو ديبوزيت مسبقا، هذا ممكن يكون عبارة عن شهر أو شهرين، ماكسيموم 3 شهور أجار. وإذا أنتم مستعدين تعيشوا بضواحي البلدة بتدفعوا أقل من هيك ب 200 أو 300 يورو. محفوظ ببرلين أبدا لأنه أسعارها نار. إذا في حال نقلتوا على شقة ما فيها فرش البيت عادة بينجاب من يا أما إيكيا أو رولا أو XX لوتس أو بوكو. في كتير محلات بيكون أسعارها كتير منطقي، وعقد بساطك مد إجريك. يعني إذا بدكم تفرشوا البيت ب 2000 3 أو 4000 يورو موجود، إذا بدكم إياه ب 20,000 يورو كمان موجود. هلا في بعض الشقق بتتطلب أمرار مطبخ كامل هو بحاله. المطبخ الكامل ممكن تلاقوه بأرخص الأسعار بال 1500 تقريبا، أما ممكن تلاقوا لقطات يعني ب 900، بس إنه الكواليتي تاعته ما بتكون زيادة. بس أنا بتخيل بين 1500 ل 2000 مطبخ بيكون جاهز. الفرش في كتير محلات هون ممكن الواحد يفرش شقته من عندها. طبعا في مثل ألمانيا عنا الأيكيا، في عنا محلات تانية اسمها ستريكتوب، في عنا محل اسمه بريك، في عنا كتير محلات. هذه الأسامي اللي عم لكم إياها هي للواحد يقدر يفرش بيته بشكل مرتب وبأسعار كتير مقبولة. بعض الشقق بيكون مأمن بقلبها البراد والغسالة والنشافة والغاز جلاية، وبعض الشقق بتقولكم نحن بنعطيكم اياها على الارض يعني ما في بقلبها شيء. الشقق يلي مأمنه فيها الالكترومناجري بيكون تقريبا كلفه الفرش تاعها من 5000 وبزيد حسب انتم شو عم تشتروا. واما بالنسبه للشقق يلي ما مأمن فيها ولا شيء فهو بده يحط بادجت تقريبا من $8000 وبزيد الرقم حسب نوعيه الاشياء اللي بده يشتريها وحسب الماركات اللي عم يشتريها. يعني هذا كلياته بيلعب دور انه يزيد البادجت او ينزلها. بدكم تجيبوا سياره ومعكم بس 1000 يورو موجود، بس اكيد اذا معكم 1000 يورو ما حتكون اجدد موديل، حتكون عمرها شي 15 او 20 سنه او بتكون ماشيه كتير. واذا حابين سياره تضاين معكم اكثر مثلا مثل الفولكس فاجن بتلاقوها بتقريبا 7-8000 يورو. واذا انتم معكم مصاري اكثر وحابين تحطوا اكثر بتجيبوا شي اجدد. اجار السيارات بالمانيا فيكم تستغنوا عنه لان المواصلات العامه توب. فيكم تجيبوا تيكت شهريه، هيدي بغنى عن اجار سياره. يعني قديش ممكن تكون حسب قد بعض المناطق اللي بدكم تروحوا لها، ممكن يكون بال 200 يورو او 150 يورو بالشهر. بالنسبه للسيارات ممكن الواحد يجيب سياره يمشي حاله فيها مده سنه او سنتين لحتى يكون هو قلع بالبلد وعرف حاله بالضبط شو بده يجيب.
ممكن انه يلاقي تقريبا ببادجت $3000 بلس ماينس سيارة تمشي له اموره، بس اكيد ما في شيء مضمون. يعني اللي بده ياخذ سياره بهذا السعر ممكن انه يتوقع ما تتحمل الشتويه او تضل تعمل اعطال وتتعبه كثير، ولكن بيقدر انه يمشي حاله فيها اذا ما كان قادر يجيب بادجت اعلى لحتى يقلع اول ما يوصل. طب قد ايه الواحد بده بس لحتى ياكل ويشرب بالشهر؟ اذا كنتوا شخص واحد وحابين توفروا ممكن تدفعوا بين 100 150 ماكسيموم بالشهر، هيدا اكل وشرب. واذا كنتوا شخصين او عائله صغيره بتكون بين 300 لل 400 يورو، بتكون هيك عايشين مثل الملوك. يعني بتجيبوا كل شيء من جميعه، لحمه وخضره وفواكه وشوكولا وسمك، اللي بدكم اياه بتلاقوه. الا اذا بدكم تروحوا على المحلات السوق غالية. من هي المحلات اللي ممكن تجيبوا منها بأسعار كتير طبيعية؟ ألدي وليرل ونيتو، هول ثلاثة من أرخص السوبر ماركتات بألمانيا. بتزيد الأسعار أغلى إذا رحتوا على كاوفلاند، وبتصير الأسعار نار إذا كنتوا بتاغوت. بالنسبة للمصروف الشهري بكندا في عنا أشياء أساسية اللي حنحكي عنها لازم الواحد يكون مأمن إنه يغطيها. الشغلة الأولى مصروف الأكل والشرب. بالنسبة لمصروف الأكل والشرب ممكن يتفاوت. أنا حأحكي هلا عن عائلة 4 أشخاص. بالنسبة لهاي العائلة اللي بقلب 4 أشخاص أو 4 أفراد بحاجة لمينيموم بادجت من $1500 أكل وشرب وطلوع حسب شو بيشتروا ومن وين بيشتروا، لأنه أسعار السلع بتختلف من سوبر ماركت للتاني، فالواحد إذا عرف حاله من وين بده يشتري بيقدر يوفر كتير. سيستم الكهرباء هون تمام. كل ما كنتوا اشخاص اكثر اكيد مصروف الكهرباء رح يزيد اكثر. انا بنصحكم تحطوا تقريبا 20 يورو على الشخص الكبير. يعني اذا كنتوا شخص واحد 20 يورو، شخصين 40 يورو، اذا كنتوا شخصين مع ولد واحد تقريبا 50 يورو. الكهرباء انا بعتبرها منا كتير غالي، لانه نحن بلبنان عنا كهرباء فظيعه. ف بدي احكي تقريبا البادجت اللي الواحد بده يشيلها بالنسبه للشقه غرفة النوم من 40 ل $50 بالشهر، وممكن يزيد حسب هو مصروفه قد ايه بيزيد. ولكن في بعض الشقق بتقلكم انه الايجار بيكون شامل المي السخنه وشامل الكهرباء. تليفونات، في كل الخطط يلي انتم ممكن تفكروا فيها. انا حاليا عم بدفع 7 يورو بالشهر، 7 عم بيطلع لي 2 جيجا فور فري انترنت، وعندي كمان اتصالات فور فري. بالنسبة للتليفون الموبايل أنا حأعتبر إنه عائلة من 4 أشخاص حنحسب لهم بس 2 موبايل، إذا هن الجهاز معهم يعني بس بحاجة لاشتراك شهري. هذا الاشتراك تقريبا بدهم يحطوا ببالهم على $120 للشخصين. مين منا ما بيقدر يعيش بلا انترنت؟ إذا بدكم تجيبوا انترنت بسعر كتير طبيعي، ما عم بيكون سوبر هاي ولا سوبر لو، شهريا بتكون تقريبا 30 ل 40 يورو. الانترنت تقريبا $50 كافية إنه تغطي له المصروف الشهري. الشغلة المنيحة هون إنه الواحد ما بيعطي الهم المدارس عند وصوله، لأنه المدارس الحكومية هون بتاخذ مبالغ كتير رمزية ليتسجلوا الطلاب فيها، والعلم فيها كتير منيح. وانا عم بحكي هون بالاخص لفتره الابتدائي، لانه بالابتدائي المدارس تاعول الحكومه ما بتقل اهميه عن المدارس الخاصه، وبتامن علم بسعر كتير قليل، وبتشمل بعض الحالات الاكتيفيتيز. حنحكي عن تفاصيل اكثر كرمال المدارس بالمانيا وبكندا بحلقه جاي. وهيك بنكون وصلنا لاخر حلقتنا باليوم. في عنا كتير مواضيع بعد نحن حابين نحكي عنها، فبليز ادعمونا بلايك وشير وسبسكرايب، وما تنسوا تتابعونا. بنشوفكم الاسبوع الجاي.